Tellement ما لقاوش، يحوس في العقار ما عنديش، يحوس واش ديت ما عنديش، le compte في la banque ما عنديش. من بعد حكموا تصويره parce que حنا on est éduqués. Moi je suis éduqué, moi je suis ancré dans les valeurs de l'éducation et tellement ils m'ont pas trouvé quoi mettre. من بعد ils m'ont vu, moi je suis rentré à l'aéroport هواري بومدين، تلاقيت مع ربراب. ربراب كان رايح لاورلي وانا كنت رايح ل Charles de Gaulle. انا كنت معروض من القناة المغاربية مع النخب الجزائريه. من بعد حكموها وداروا واحد الفيلم، اول فيلم كبير. انتم اللي تابعين فرنسا يا الخونة يا الحركه، انتم اللي عندكم شقق وعندكم عقارات فاخره في باريس، انتم اللي راكم ترفدوا التليفون وتعيطوا لشافكم ماكرون باش يقول لكم واش طيبوا في دياركم. انتم سيادكم اللي راهم في باريس، انتم اللي خدعتم الشهداء، انتم خدعتوا الجزائر يا الحركة يا الخونه، انتم الحركه، انتم يا الخونه. وانا بصريح العبارة نقولها لهم في وجوههم، ايه جمالي من جمالي من جمالي من في العريس دقانن لكن خالص القبايلين، جمالي من هذه يلزمن، جمالي من هذه يلزمن. Je suis décidé à devenir le cauchemar de cette عصابة. Le cauchemar. ما كانش عندي فرصة باش نستشهد بين 54 و 62. راني مستعد أن نستشهد على الجزائر. Et je le fais avec plaisir. Aucun problème.